السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ اخباركم؟ كلشي مزيان؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد وصحبه محمد اجمعين، عليه افضل الصلوات على الحبيب. ديما كنبداو بالصلاة على النبي. يلا اليوم جيتكم البنات بواحد التحلية فلو. المهم هانتوما تشوفوا معايا. دابا هنايا دايرة زلافه ديال السكر، غندير كراميل، غادي ندوب السكر يولي لي كراميل، ومن غيدوب غادي نديرو في اي moule بغيتو ديرو فيه داك ال flan. المهم انتم معايا على ما يذوب لي السكر وغنديرو في ال moule، وانتم معايا وغتشوفوا المقادير اللي غادي ندير في ال flan ديالنا. كيجي زوين، كيجي واعر، بنين وغزال، وما نعاود لكمش على المذاق ديالو. غديروه، غتجربوه وغتحكموا. المهم هنايا عندي زلافه ديال السكر سنيده، انا درتها هنايا باش تذوب. ملي غتذوب تولي كراميل، خليها تذوب ونرجع لكم ان شاء الله. على ما تذوب هنايا عندي زلافه ديال السنيده، هي هادي، هي قربتها لكم باش تشاهدوها. ها هي غادي تذوب ليا وتولي لي مع درت لها فيها مهيله، غادي تولي كراميل. وانا معكم ونوريكم ال moule فاش غنصاوبها انا، ونوريكم المقادير باش غنصاوب هاد ال flan. كيجي واعر، dessert واعر وخفيف زوين وهماوي، وديريه في المناسبات، ديريه في السحور، ديريه في المغرب، فين عجبك. المهم زوين واقتصادي، ما فيهش تكلفات بزاف وصافي. وعلى ما يذوب لي السكر وهانتوما معايا. ها هو الكراميل ديالنا كيوجد، هو هذا صافي وهذا كيذوب. صافي حتى بدا كيذوب، عاد بديت كنحركو. ها هو وغنقول لكم دابا باش غنصاوب هاد ال flan. هاد ال flan عندي هنايا، عينو عندي هنايا كاسرونه هي هادي. انا نخاف دابا يتحرق ليا. الكراميل ديالي. غنساليه عاد نعطيكم المقادير ديال ال flan. صافي هو دابا راه غادي مزيان، هو كيذوب، غير يذوب ليا ونصوبو في ال moule وغنعطيكم المقادير. ساهله ماشي صعيبة، ما فيها تعقيدات لا والو. صافي الكراميل ديالي وجد، هو هذا. صافي انا غنجيب ال moule فاش غنصاوبو، هو هذا. انا غندير في هذا ال moule، كل واحد غيدير ال moule اللي بغا. صافي انا غادي نخويه باش نوزعو على هاد ال moule. واحد الضو سخون، وحده يديكم وحده الدراري. غنلبسوه لل moule كامل، غنلبسوه لل moule كامل بحال هكا. ال moule ديالنا كامل خصو يلبسو بحال هكا. نطلعوه شي شوية من هنايا، هاد الجوانب هادو، هاد القلب ديال ال moule حتى هو خصو يلبس. ما كنبين لكمش حتى هاد هنايا خصنا نطلعوه شي شوية هنايا، داك الكراميل حتى هو خصنا ندهنوه هنايا كامل. ال moule كامل خصو يلبس. هو بدا كيبرد، هذا هو. الكراميل ديالنا ها هو لبسناه للقالب ديالنا كامل. صافي دابا غادي نبدا معكم في التحضيرات ديال ال flan. غنخليوه يبرد، ها هو بعد ما لبسناه كامل غنخليه يبرد. انا جبت كاسرونه غندير فيها اطرو لارب ديال الحليب، ها هو هذا نص يطرو، معليش كتوقع. وغنزيد واحد الكريمة، ها هي ديروا الكريمة اللي بغيتو. هذه فيها 250 ملل، هي هذه. وهنا غندير واحد، ما غنكثرش السكر، الحلاوة كتبقى على حسب. غندير واحد 3 المعالق ديال السكر باش ما يجينيش حلو بزاف. هنا عندي الفلان ديال الدرهم اللي كناخذوها الدرهم، هي هذه غندير 3. صافي 3 هما هادو غير ديال الدرهم. وغنديرو فوق النار وغنجيب العلوش. البنات راه ما لقيتش العلوش، تهرسوا لي كاملين، بقيت غير هادي غندير غير بهادي ديال العجانه، غنقضي غير بهادي. صافي غنبدا نحرك حتى يبدا يغلي واحد 3 دقائق وصافي. غنبقى بحال هكا بالتحريك، ما غنرساش بالتحريك، انا حركته ما حدو بارد. حركت بهادي، كنحركو ما حدو بارد. وغادي نعطيه عافية مهيله ونخليه تيطبخ لي واحد 3 دقائق ونرجع معاكم. صافي هو بعد ما سالا، انا غندير هنايا واحد 100 غرام ديال اللوز محمر، وهذا بقشورو، انا حمرته بقشورو، وهذا واحد 100 غرام. اللي بغى يطحنوا بزاف يطحنوا، اللي بغى يطحنوا غير شوية يطحنوا شوية. انا طحنته بزاف. صافي انا كندوبو وصافي، وغادي نخويه في الاناء، واخا يجي يبقى طروفه معليش، واخا يبقى هكا طروفه كبار معليش. صافي دابا غنخويه في المول ديالي وغنخليه شي 6 الساعات ونرجع معكم وتشوفوا التزيين الاخر كي داير. كل واحد يزينو باش بغا ولا يخلي غير هكاك، المهم هو في المذاق ديالو مع ديك الكريمة وديك غير ال flan ديال الدرهم كيجي بنين، كيجي واعر. ديروه ما تندموش عليه، واللي جرباتو كتبان لنا في التعاليق، قولوا لنا كي جاكم، واش عجبكم ولا ما عجبكمش. المهم راه كنعطيكم شي حاجة اللي مجرباها وكتعجبني عاد كنصاوبها لكم في القناة. واللي شاف الفيديو شوفوا من الاول حتى الاخر، وديروا لنا les likes واشتراك وكملوا لنا الفيديو وديروا لنا تعليق زوين. باش ندير لكم ديما الجديد. صافي دابا غنخويوه حنا، هو ال moule ديالنا راه برد. صافي غنجيب واحد المغرفه صغيرة وغنخوي عليها باش ما يضيعليش داك السكر. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالها. بعد دابا سخونة غنخليها تبرد وغندخلها للثلاجه واحد 6 السوايع واني معاكم. اللي شاف الفيديو شوفنا من الاول حتى الاخر، ديرنا لي like واشتراك و partage، وجزاكم الله كل خير. قصت التليفون وكنمسحوه نسيت راني كنصور، معليش كتوقع. هذا هو، يلا تتشوفوا الشكل النهائي من تبرد. التحلية ديالنا وجدات، حنا غنوريوها لكم. بسم الله، ها هي، غادي نوريها لكم. بسم الله، حنا نقلبوها هنا، يا ربي تكون صدقات. ها هي جات صغيرة، معليش، ها هي جات واعرة. شتي هاد التحلية، ها هي نبينها لكم، ها هي. دابا انا البنات درت واحد الطريقة باش نزين بها هاد التحلية، ياكي درت شوية رقائق اللوز ونسيتهم فوق البوطه وجيت لقيتهم تحرقوا لي، معليش ما في ما يحمر وحدي ندخل عندي غير شوية الكركاع للتزيين فقط. صافي نزينها بشوية الكركاع، كنت نزينها برقائق اللوز ولا اللوز effilé ولا اللوز concassé، ولا حيت درتها باللوز لداخل. ايوا معليش هادشي اللي ما كتبش. المهم احنا نديرو لها شوية الكركاع. ها هي التحلية ديالنا بعد ما وجدات، هي هذه بعد ما بردات، هي غيديروها ما تندموش عليها، واعرة. شو كيجي فيها اللوز جاي واعر. ها هي شتيها. ودابا انا نقطع لكم وتشوفوا. ها هي كنت نزينها بشوية ديال اللوز، رقائق اللوز ما كتابوش، صافي معليش. نرسل التليفون بعدا. بسم الله، نقطع لكم واحد شوية تشوفوا. ها هي جات زوينة البنات، مع داك اللوز جاي فيها لداخل، جات واعرة. هاي نقطع لكم تشوفوا كيف كتقطع، شتيها؟ ها هي جات واعرة وزوينه، وديروها وما تندموش.